والعمل بالأجرة. لكن التسول هو إدمان لا يمكن التخلص منه بسهولة. إذا زرع الله في قلب أحدهما الغيرة فهذا أمر مختلف، وإلا يا عزيزي التسول هو إدمان، مثلما لا يهتم المدمن على المخدرات بما يقوله الناس عنه سواء كان جيدا أو سيئا. هو يريد فقط أن يأخذ جرعته، يريد فقط أن يدخن الحشيش، يريد فقط أن يتعاطى المخدرات. لا يهمه إذا كانت أمه تقول عنه سيئا أو أخته تقول عنه سيئا، لا يهمه إذا كان جاره يقول عنه سيئا، لا يهمه إذا كان أقاربه يقولون عنه سيئا، لا يهمه، فقط أعطني المخدرات. لا يهمه حتى لو اضطر للسرقة أو للسطو، حتى لو اضطر لسرقة شيء ما، حتى لو اضطر لرفع أغطية المجاري من الشوارع وبيعها، سوف يواصل عادته في التسول، سوف يواصل عادته السيئة. هؤلاء المتسولون هم قوم قاسي، حتى لو وصلوا إلى السلطة لا يتوقفون عن التسول. حتى لو وصلوا إلى السلطة ليس من الضروري أن يكون المتسول فقط هو الذي يتسول في الشوارع. هناك متسولون يجلسون في مناصب كبيرة. يقول مولانا جلال الدين الرومي رحمه الله تعالى: إن الملك إذا أصبح فقيرا لا يتخلى عن عاداته الملكية، وإذا أصبح الفقير ملكا لا يتخلى عن عادته في التسول. يبقى فقيرا. في باكستان اليوم لدينا ثراء جديد، أليس كذلك؟ اللي كانوا خلفهم جميع المتسولين، العمال، الناس البسطاء، جاءوا إلى البسطاء. المال جاء، لكن من سينهي الفقر؟ العائلة تظهر تأثيرها، أليس كذلك؟ إذا السلالة تظهر تأثيرها، الدم يغلي، أليس كذلك؟ حتى لو أصبح الشخص الغني لن تختفي طبيعته الأصلية. إذا كان من طبقة معينة وجاءه المال لن تختفي طبقته الأصلية. الآن يا أخي الله يغفر لنا، هناك طرق سهلة لكسب المال. بيع كرامة عائلتك وسيأتيك المال عند قدميك. بيع الكرامة، اعرض زوجاتك، اعرض بناتك، اجعلهم يرقصون. كان هناك شخص يظهر لي بفخر كبير: انظر هذه حفيدتي لديها 15,000 متابع. قلت له: ماذا تفعل؟ قال: تصنع مقاطع تيك توك، تصنع مقاطع تيك توك. قلت له: وماذا تفعل في ذلك؟ هل تقرأ القرآن؟ هل تتلوه؟ لا، الفتيات هن من قرأن. لقد حاولنا قراءة القرآن قليلا، لقد ضحكت فقط. قلت لهن أن يقمن بذلك بشكل صحيح ويرقصن. إريب حسنا، ولماذا لا يغنين ويرقصن؟ نحن البنجابيين نقول إننا نعيش في بيت اللهو، نقول إننا نعيش في بيت اللهو. لقد جعلت الفتيات يرقصن كأنهن في